هاي للجميع، مرحبا بكم في قناة Cooking with جيجا. هاي للجميع، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحتكم بخير. قبل ما نبداو هاد la vidéo ما تنساش ديروا like و share و subscribe وتبارطاجيو هاد la vidéo اللي تعم الفائدة كما العادة والعوايد. Pardon، الفيديو تاع رمضان قلت لكم باللي راح ندير فيديوهات رمضانيه والاطباق اللي تشهي واللذيذه مع السفرة مع العائلة تاعي. هذه هي الفيديو تاع رمضان، تبعوا حتى الاخر باش تعرفوا الاطباق اللي طيبتها. طيبت بزاف الاطباق هنايا في هذا الفيديو، ان شاء الله تعجبكم. وقولوا لي في les commentaires، شاركوني نتوما ثاني واش طيبتوا الاطباق وكيف جوزتوا نهاركم في رمضان، est-ce que غلبكم ولا لا. لا انا درت الحوت، voilà، لا ما على بالي كيفاش يسموه، هذا عنده اسم هاد الحوت. كاين بومشيطه، كاين السردين، كاين بزاف الاسماوات، بصح ما شفيتش عليه، قالوا لي في الدار بصح ما شفيتش عليه. انا كنت ندير viande hachée. تبعوا حتى الاخر باش تعرفوا خطوات كيفاش كنت نطيب، نقطع، يعني نمرق كل شيء انايا في هاد la vidéo. ما تنساش ديروا like و share و subscribe. هنايا كنت ندير viande hachée، voilà، حبيت ندير boulettes viande hachée. هزيت اللحم قطعته طرف طرف هكذايا ودرتو في هاد الروبو ولا هكذا مطحون. Voilà، هنايا هزيت الخضرة قطعتها، الفلفل، يعني اي حاجة عندك الخضروات. هنايا c'est bon قطعتها، شوفوا voilà قطعتهم كبار parce que ال robot هذاك يدير شغلو، علاه شريتو امالا. Surtout المواس هادوك قطعوا بالكو على رواحكم كي تحطوا الخضرة من الداخل، دوك تشوفوا كيفاش تولي. هنايا راني درتها داخل voilà، وشوفوا معايا حبيت نوري لكم كيفاش راهي تكون يعني الخضروات وتربيهم من الداخل. شوفوا معايا، انا كي شريت هذه صراحة فرحت بزاف بزاف parce que نحاتي بزاف التعب. كنت كل ما ندير حاجة تاع مرقايتو لازم نربي، لازم دوكا ça y est. شوفوا كيفاش ولات مع الخضروات et tout، الثوم، البصل et tout. شوفوا كيفاش مرحي، il est magnifique هاد روبو، ما ندمتش كي شريتو والله غير الحمد لله. نتوما تاني شو كيما هذا تتهناو، واللي عندها كيما هذا تهنات معايا كيف كيف، voilà يولي كيما هكا. هنايا كنت ندير الحوت، الحوت نحبوه بزاف في الدار parce que فيه فوائد بزاف والله ويجي بنين. انا نحبو كي يكون مشوي parce que القليان بزاف يجي يعني ثقيل بالزيت et tout، بصح انا نحبو مشوي، مشوي يجي بنين. بصح كل واحد كيفاش يحبو، واحد مشوي واحد كيفاش يحب الحوت. هنايا هزيت هذه الجلبانه فورتها، شوفوا معايا. وهنايا زيتون شراوه، voilà هذا هو، بصح ماشي مالح. Voilà شغل كي كليتو كي كسرت رمضان تاعي كليتو ماشي مالح، alors يقدر واحد ياكلو اللي ما عندوش. هنايا viande hachée هذيك voilà درتها في هذه القدرة هذه باش نحطو. هنايا درت الحمص ودرت له حوالو et tout، كنت نحركو هكذا باش ندير شوربة كما قلت لكم. هنايا تاني درت sauce tomate، voilà كنت نحرك نحرك نحرك. هذه هي، ما تنساوش ديروا like و share و subscribe. قولوا لي في commentaire شكون عارف نطيب. في النهاية كي تشوفوا الفيديو، هذه الجلبانه قلت لكم فورتها، ودرت تاني هذا القرنون باش ندير الجلبانه بالقرنون. انا ما نحبوش بصح طيبته برك، في الدار يحبوه بزاف voilà، بصح حتى وين يغلي القرنون هذاك. هنايا كنت ندير بطاطا باش ندير ال salade، نحبها بزاف salade تاع الخضرة. وهنايا طاجين الزيتون مازال ما طابش، كنت نوري لكم برك هكذايا. هنايا هاوليك كنت ندير الجلبانه مع القرنون. وهنايا كنت نوجد ثاني ندير je crois شربه ولا l'essentiel. قلت لكم هنايا في هاد la vidéo مخلطه les plats parce que طيبت بزاف. الحوت راه واجد ثاني. اذا عجبتكم هاد la vidéo ما تنساوش ديروا like و share و subscribe، وشكرا على المتابعة تاعكم في كل المواقع. وثاني نقول لكم صحة فطوركم، صحة سحوركم. Voilà، هنايا كنت ندير الجلبانه كما قلت لكم بالقرنون. Voilà، هاي ليك جات la sauce تاعها، مرقه تاعها حمراء وجات بنينه. Voilà، كنت نهيي فيها. هنايا les boulettes هاوليك كنت ندير الكريات صغار باش نحطهم. شوفوا معايا. Voilà، هذا هو الطاجين تاع les boulettes، درت بزاف باش يكفي. Voilà، ما تنساوش ديروا like و share و subscribe وتبارطاجيو هاد la vidéo تاع الفائده. هنايا القرنون هادو درتهم viande hachée الداخل، ثلاثة برك نحيت، ما حبيتش نخليهم، درتهم داخل viande hachée وحطيتهم. Voilà، هاوليك. Voilà، هذا هو الطاجين تاع القرنون والجلبانه. هاي ليك الميدة تاعي. Voilà، هنايا les boulettes، التمر وكاطو تاع قهوة، المشروبات كامل. متنساوش ديروا like و share و subscribe وتبارطاجيو هاد la vidéo اللي تعمل فائدة. شكرا على abonner تاعكم في كل المواقع، الانستغرام وسناب شات والتيك توك، وشكرا على المتابعة تاعكم والتعليقات تاعكم الرائعة، وشكرا على les j'aime تاعكم. يعطيكم الصحة. استنوني ثاني في أطباق لذيذة رمضانية مادام رانا مازلنا في أجواء رمضان. والسهرة تاني راح نوري لكم كيفاش ندوز السهرة. اللي يحب تاني يعرف الروتين تاعي راح تلقاوه في هذا الفيديو، قناة تاعي تاع المكياج والملابس et tout. وثاني المحبين يتبعوا الاورو et tout، عندي قناة، وعندي قناة ثانية تاع اللغات. نتمنى تشاركوا في القنوات تاعي والانستغرام وسناب شات والتيك توك، ثم ثاني ندير فيديوهات بزاف. نقول لكم صحة سحوركم، صحة فطوركم، ان شاء الله ما غلبكمش رمضان. نقول لكم نتلاقاو في فيديوهات جديدة بحول الله. Bye، à la prochaine vidéo. صحة سحوركم.